السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غندير واحد الفيديو جديد، المخنفر او تيقولوا ليه الملاوي الماوي. المهم حنا كنعرفوه بالمخنفر. غنديرو فيه ان شاء الله، غنحتاجو زلافه ديال ال force وزلافه ديال الفينو قمح وشوية ديال الملحة وخماره حمراء ومعلقة ديال سنيده وواحد البيضة والخميره معجونه والماء باش نعجنو هاد العجينة وفانيا اللي كيبغي ال vanille، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، ما يستغنى عليها. نبداو على بركة الله. نديرو الملحة، نديرو سنيده مع خميره معجونه تطلق، خميره معجونه على حسب الجو. اليوم بارد شوية الحال، داكشي باش كثرتها. نديرو خميره حمراء، نديرو ال sachet ديال ال vanille، نديرو بيضة، نبداو على بركة الله. الماء غادي نحتاجو تقريبا شي 4 ديال الكيسان ديال العنبه ديال الماء، وعلى حسب الطحين ديال كل واحد. الا كان تيشرب هكا تحتاجي اكثر. المهم عينك ميزانك. هاد الملاوي ساهلين واقتصاديين للمبتدئات، زعما ما يوحلوش معاه. الا جا شي واحد على غفلة ولا شي حاجة دغيا يوجد، وسهل في نفس الوقت. دابا غنديرو في Moulinex، نضربوه في Moulinex واحد 5 دقائق. من بعد ما ضربته في Moulinex واحد 5 دقائق، دابا غادي نغطيه ونخليه حتى يخمر. نغطيه ونخليه حتى يخمر وعاد نبداو الطياب ديالو. من بعد ما خمرنا الملوي ديالنا، غادي نعاودو نطحنوه واحد دقيقة ولا جوج. هو واجد بعد ما طحناه، تيجي بحال هكا. المقله ديالنا كتسخن. المقله خصنا المقله اللي ما كتلصقش، خص المقله اللي ما كتلصقش. ندهنوها بشوية الزيت ونبداو على بركة الله. من بعد ما سخنات لينا المقله، كندهنوها بشوية ديال الزيت، شويه، والعافية خصها تكون منقوصه، ناقصينها على الحد. ونديروا واحد المغرف غتبقى تثقب لينا بحال البغرير. وني هاد الملاوي تيجيو احسن من البغرير. حتى تحمر مزيان. خص البوطه تكون مهيله. نرشوها بشوية الزيت من الجناب، غير شويه. قلبوها بحال هكا. هكا ها ما تحمروا، عاد نحيدوها. غنبقى هكا تنسالي. نعاود ندير واحد المغرفه اخرى. غنبقى هكا حتى نسالي. المخنفر ديالنا ها هو وجد من بعد ما طيبتو على نار مهيله. كيجي مفشفش وتيجي احسن من بغرير. كيوجد في رمشة عين. اللي بغى يديرهم في مقلة كبيرة يديرهم. انا درت في مقلة صغيرة باش يجيوني ميني مخنفر. ودابا غنسقيه بالعسل. العسل والزبده. بعد ما ذوبتهم هاد المخنفر كيصلح في رمضان ان شاء الله. نتمنى تجربوه ونتسنى التعليقات ديالكم، وبصحه وراحة.